يأتي مع سيارات تويوتا نوعان من أطقم المفاتيح: الطقم الخاص بالسيارات العادية والطقم الخاص بالسيارات المزودة بالنظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة. الطقم الخاص بالسيارات الغير مزودة بالنظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة يتكون من التالي: المفتاح الرئيسي يتضمن ريموت لفتح وإغلاق الباب عن بعد، مفتاح الخدمة الاحتياطي، ولوحة رقم المفتاح. أما الطقم الخاص بالسيارات المزودة بالنظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة فيتكون من التالي: المفاتيح الإلكترونية، المفاتيح اليدوية، ولوحة رقم المفتاح. المفاتيح الإلكترونية الخاصة بالسيارات المزودة بالنظام الذكي لدخول وتشغيل السيارة تتضمن ريموت يقوم بالوظائف التالية: إغلاق الأبواب، إغلاق النوافذ وفتحة السقف، فتح الأبواب، فتح النوافذ وفتحة السقف، فتح وإغلاق الباب الخلفي، إصدار صوت تحذيري، مع العلم بأن هذه الخواص قد لا تنطبق على جميع السيارات. لتفادي تلف المفتاح، تجنب إسقاط المفاتيح أو ثنيها أو تعريضها لصدمات قوية. لا تعرض المفاتيح لدرجة حرارة مرتفعة. لا تعرض المفاتيح للماء. تجنب ربط أي مواد معدنية أو مغناطيسية مع المفاتيح أو إبقائها على مقربة منها. تجنب لصق بطاقات أو ما شابهها على سطح المفتاح الإلكتروني. لا تحاول تفكيك المفاتيح. لا تترك المفاتيح على مقربة من مصادر لمجالات مغناطيسية كالتلفزيونات أو أنظمة الصوت. قد يشير عدم عمل الريموت إلى أن شحنة البطارية فارغة، مع العلم بأن معدل العمر الافتراضي لخدمة البطارية العادية هو من 1 إلى 2. قد تشير الأعراض التالية للحاجة لاستبدال البطارية: تعذر عمل النظام الذكي لدخول السيارة وبدء التشغيل أو الريموت اللاسلكي، تقلص مدى المنطقة اللاسلكية لإرسال الريموت، عدم إضاءة المؤشر الموجود على سطح المفتاح في السيارات المجهزة بالنظام الذكي لدخول السيارة وبدء التشغيل. في حال ملاحظة أي من الأعراض السابقة، راجع وكيل تويوتا وتأكد من إحضار جميع المفاتيح الإلكترونية الخاصة بالسيارة.